السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Zomodo Great Smart Wi-Fi Doorbell انترفون منزلي. اذا الخوت كل ما كيجي في العلبة هو هذا الجهاز، هذا جهاز انترفون زومودو. هذه كيجي كهرباء ديالو هنايا الشاحن ديال 12 فولت. نحطوه جانبا ونشوفوا ماذا يتواجد في العلبة. كيتواجد هذا الطورنوفيس ديالو تا هو من شركة زومودو، ايضا الشوفيات باش تقب والمسامار تاكونيس لي تاكون كما كتلاحظوا الفيسات ديالو، والميزان د الماء باش كتريقلو. هذا هو جهاز زومودو، فيه الميكروفون هنايا وفيه الكاميرا 360 كاميرا اللي الجودة ديالها رائعة جدا. اذا نمروا لطريقة د الانستالاسيون. هذا هو الشاحن ديالو ديال 12 فولت كيجي في هذا المكان هذا. اذا نمروا الدراري الانستالاسيون.